قصيدة المنديل الحريمي. أجلس وحدي بالنادي والشوق لأنثى ينادي، وعقلي على موقف حيادي والكرسي المثنى فاضيا وقلبي من الحب خاليا. لا أنثى تأهل لحبي وفؤادي، وفجأة منديل عنق يأتيني يطير على جبيني. لا درع منه يحميني، برفانه واو حريمي. كما في خيالي برفان نديمي الذي كان في السمر كليمي، وحط المنديل واستقر على راسي. غطى المنديل عيوني وأنفاسي، ولم تلحظ هي شمي واختلاسي. بشكل سحري ودبلوماسي كحضور وفد للتناوش السياسي، وقد مس الوافد وجداني وإحساسي، وكان الريح منها متواصي، ويستحيل من فتنتها خلاصي، وإكرام الوافد من خواصي. ينساب المنديل على جبيني لخدي، وعلى كتفي يركض بشكل ودي. ولم أقل أزيل منديلك وله شدي، فطرفه على صدري وقلبي، وعيوني لا تستطيع أن تخبي. وأنا أستنشق الشذا بشكل طبي، أستنشق الشذا بشكل طبي. دهشة بشرتي بوارد أنثوي في يقظتي، ويطير طرفه يداري إبصار مقلتي. ولحظات تفكيرية أتناقش مع نيتي، لحظات كانت مفرطة الرومانسية، فيها الإفراط أنبت حولي زهورا جرية. وأتساءل هل هذه الذين يقولون عنه حرية؟ أسمع صوت ملحن النبرات ينادي، يخرجني من دعابة المنديل لفؤادي. كانت هي بصوت عصفور شادي، أرفع أطرافه أجدها أمامي موجودة، ويدها نحوي ممدودة. أقف لها منبهرا أناجيها، وإعجابي بصوتها يناديها. أريد مشاهدة الحروف تأكل من فيها، فربما تعزمني طموحاتي أن أحتسيها. وألوك الرضاب وأرد أراضيها، ألوك الرضاب وارد أراضيها، فيذهب ظمأ السنين التي لا أحصيها. تقول لو سمحت المنديل خاصتي، بل قولي أولا السلام لحضرتي. مساء الخير، اعذرني على سهوتي. أرد عليها السلام وأقول متمهلا بالثقة ولست عجول. مسائك منسوخا من الجبال، مسائك منسوخا من الجمال ومنقول. مسائك منسوخا من الجمال ومنقول. مساء السحر على عيونك، ما أحلى رموشك وجفونك، ما أحلى رموشك وجفونك، ورسمك وشخصك ومضمونك. لكن ما الذي يثبت لي أنه منديلك؟ هاتي لو سمحت برهانك ودليلك. إنه كان على راسي وكان نزيلك. هذا الحدث العرضي الذي
تحقيق تنقلي هذا الحدث العرضي إلى تحقيق تنقليه يا أستاذ اسم مكتوب عليه يعلمه، وأيضا هذا برفان الذي أستعمله واو ثم واو على العبير وحامله، واو ثم واو على البرفان وحامله له عبير أنثوي لا أتحمله. رائع جدا وجديد على أنف ما أجمله. اسمك جميل يا وفاء، حروفه كموسيقى الغناء، كصوت بلبل في السماء. شكرا لديك ذوق ونظر، وهذا هو المنتظر. شكرا لديك ذوق ونظر، وهذا من مثلك منتظر. فأعطيني المنديل مع الحذر، فمعك المنديل محفزا وخطر. وأنا أقرأ في عينيك من الحنين شرر، يكاد يحرق المنديل الذي سحر. أسحب وردة من المائدة وباقي الورود شاهدة، إن قبلت الوردة متودرة، إنها قبلت الوردة متوددة في يد المنديل. أنظر الاسم الدليل وتركها تذهب مستحيل. لو سمحت هيا هات يا وفاء، أخذك له قد فات. منذ أول نظرة ذابت النبضات يا أستاذ، ليس لذلك الغزل من داعي. ورفقا بحواسي الذي يصيبها التداعي، أتعبتني وأتعبت يدي الممدودة وذراعي. فاعطني المنديل أذهب لبيتي يا وفاء، أنت التي به ألقيت وتركتيه للهواء العابس وتخليت. وجئت نحوي ومني على غرة، فأدركت أنك للأنس مضطرة. فاجلسي اشربي عصير معي ولو مرة. أنت ذكي جدا ومشاكس ومريح، فليكن العصير غدا والوقت فسيح، حتى يهدأ نبضك الصارخ ويستريح. أنا أحضر هنا كل يوم، أحضر كي أتعلم العوم. إذا اجلسي يا ابنة القوم. جرسون هات هنا 1 ليمون بكل مهابة لصاحبة أجمل عيون. كان الرشف بشكل خاص وحنون، وعيوني عليها كالطير تراه يحوم. أرسم صورتها بقلبي قبل أن تقوم، ويكون نسخها خالدا ويدوم، وتذهب بعد السلام. وأنا صامت دون كلام، وكيف أتكلم وقت الهيام. ثاني يوم بنفس المكان، والعصر أنهى الأذان. ينظر الكرسي الجماد معي الحنان، ينتظر الكرسي الجماد معي الحنان. أشرقت كالشمس التي غابت سنين، وكنت أنتظر وأبدو رجل رزين، حتى ضربت الأرض بخطوة الواثقين، وجلست أمامي في ثواني وتقول ما بالك اليوم بستاني. أنت يا وفاء تعرفين البستاني، وهل تجهل ضحية يا أستاذ جاني؟ ومع ذلك أنا من طرف الأماني، وعلى سطح القمر التقى خيالك بخيالي. وجئتك بالأمس وأنت جالسا خالي، حتى أحركك كما فعلت حروفك بوجداني. فأنت الذي احتل فؤادي وفكري وكياني. كلمات الشاعر البستاني.